بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا بلال أحمد، والنهاردة هنكمل مع بعض خطة ال 52 يوم ألماني، وهنتكلم عن اليوم ال 19 لينا في الخطة. النهاردة هنتكلم على موضوع مهم جدا، وهو إزاي إن أنت تروح مكان وتعمل محادثة مع بياع. يعني إزاي تروح تشتري حاجة وتعمل محادثة مع البياع أو الشخص اللي موجود هناك. اول حاجه طبعا انا هنا عامل لك المحادثه بالترتيب، يعني هو ده ترتيب المحادثه اللي انت هتعملها. طيب احنا طبعا اول حاجه عندنا المفروض ان هو هيجي لك ويقول لك حضرتك محتاج المساعده، او ان انت اللي هتطلب المساعده. خلاص كده. طب هو جالك عشان يقول لك محتاج مساعده، فهيقول لك ايه؟ brauchen Sie Hilfe. brauchen Sie Hilfe. حضرتك محتاج مساعده، حضرتك محتاج مساعده. طيب تمام، انت يا اما تقول يا ich brauche Hilfe، يا ich brauche Hilfe. خلاص، ايوه انا محتاج المساعده. وممكن تقول nein danke، لا شكرا انا مش محتاج مش محتاج المساعده. طيب تمام، لو انت دلوقتي بقى انت اللي هتطلب المساعده، فهتقول ich brauche Hilfe، ich brauche Hilfe. يعني مثلا ممكن تقول التحيه الاول، مثلا هلو، او ممكن تقول مثلا جوتن تاج، جوتن مورجن، جوتن ابند، على حسب الوقت اللي انت موجود فيه. ich brauche Hilfe، ich brauche Hilfe، انا محتاج المساعده. ممكن تقول können Sie mir helfen، können Sie mir helfen، ممكن حضرتك تساعدني. ممكن تقول kannst du mir helfen، kannst du mir helfen، ممكن تساعدني. طيب الحاجه الثانيه او الخطوه الثانيه ان انت هتقول انا عايز. انت بقى عايز تشتري ايه؟ ممكن تقول مثلا ich möchte ein Bett kaufen، ich möchte ein Bett kaufen، انا عايز اشتري سرير. طيب انت عايز تشتري ساعه، ich möchte eine Uhr kaufen، ich möchte eine Uhr kaufen، انا عايز اشتري ساعه. طيب انت عايز تشتري كرسي، ich möchte einen Stuhl kaufen، ich möchte einen Stuhl kaufen، انا عايز عايز اشتري كرسي. طبعا انت لو جيت لاحظت هتلاقي ان هنا einen عشان هنا عشان بيت الارتكل بتاعتها الداس، هنا eine عشان الوا، هنا einen عشان شتول. خلاص كده. طيب هو انا ممكن اتكلم بطريقه ثانيه، ممكن تقول haben Sie ein Bett، haben Sie ein Bett، حضرتك عندك سرير. ممكن تقول hast du eine Uhr، ممكن تقول haben Sie einen Stuhl، haben Sie einen Stuhl. فالطريقه اللي تعجبك استخدمها، والطريقه اللي تحس ان هي سهله وماشيه معاك استخدمها. طب الحاجة التانية انت عايز تسأل على تكلفة الحاجة. في عندك برضو طريقتين للسؤال عن التكلفة، الطريقة اللي تعجبك احفظها. ممكن تقول wie viel kostet، wie viel kostet، وبعد كده حط الحاجة اللي انت عايز تسأل عليها. يعني ممكن تقول wie viel kostet die Lampe، wie viel kostet das Bett. وممكن تسأل بطريقة تانية، هتقول was kostet die Lampe، was kostet die Lampe. ممكن تقول was kostet das Bett، كم تكلفة اللمبة أو كم تكلفة السرير أو أيا كان الحاجة اللي أنت عايز تسأل على تكلفتها. طيب هنيجي للإجابة. ممكن تقول مباشرة 119 أورو، 119 أورو. دي طريقة ممكن تقول الرقم مباشرة. ممكن تقول زي كوستت، هي بتكلف 119 يورو. طبعا احنا هنا ممكن نشيل الزي، يعني احنا هنا حطينا الزي عشان دي لمبه. طبعا لو ده سبت هنحط اس كوستد. خلاص، لو اشتول زي دي اشتول هنحط ايا كوستد. وممكن تقول بقى هنا تحط الحاجه اللي احنا بنتكلم عليها اصلا، هتقول دي لامبه داس بيت دي اشتول كوستت 119 اورو. فجاوب بالطريقه اللي تعجبك والطريقه اللي تريحك، المهم ما تحفظش، يعني ما تبقاش حفيظ. طيب دلوقتي فرضا مثلا ان انت واخد معاك حد وعايز تقول له انت ايه رايك في الحاجه دي، ايه رايك في اللمبه، ايه رايك في الكرسي، ايه رايك في اي حاجه. خلاص كده. فهتقول له wie findest du، wie findest du. او مثلا عايز تقول له طب اللمبه دي ايه رايك فيها، والله كويسه، غاليه، رخيصه، اللي هو انت عايز تعرف ايه مواصفات اللمبه دي. فانت ممكن تقول wie findest du die Lampe، wie findest du die Lampe.
وممكن تقول wie findest du den Stuhl. هنا قلنا den Stuhl عشان هنا في عندي فاعل وفعل ومفعول به، فهنا دي اكوزيتيف. يبقى wie findest du die Lampe den Stuhl das Bett. خلاص بحط الحاجة اللي انت ايه عايزها. ممكن تقول برضو wie finden Sie ايه رأي حضرتك في الدي لامبه او الدين شتول؟ طيب ممكن نعمل حاجة كمان. ممكن طبعا هنيجي في الإجابة انت عايز تقول الحاجة المواصفات مباشرة، يعني ممكن تقول groß billig praktisch schön sehr gut. تمام، فانت ممكن تجاوب الإجابة مباشرة. ممكن برضو تقول ich finde أنا شايف ان الدي لامبه، أنا شايف الدي لامبه أو الدين شتول wirklich بجد sehr gut sehr schön praktisch billig groß. خلاص، فانت ايه، انت جاوب بالطريقه اللي تريحك. المهم عرفني ايه رايك في الحاجه دي. ممكن برضو تقول، ممكن ما نقولش بقى الاجابه الطويله دي، ممكن نقول ايه es ist sie ist sehr gut sehr schön praktisch billig groß. فاقول بالطريقه اللي تريحك. ممكن تقول مثلا der Tisch das Bett die Lampe، تحط الحاجه اللي انت بتتكلم عليها هنا في الاول. وist طبعا خد بالك من ist، لازم zu groß zu klein billig. الصفات دي طبعا احنا قلناها فوق. انت ممكن تقول الحاجه دي كبيره جدا، صغيره جدا، غاليه، رخيصه. تمام كده. طيب هنا das ist sehr oder zu aber teuer billig schön، يعني هنا الزيا هي غاليه وتسو غاليه برضو جدا. aber ولكن، يعني ممكن تقول das ist aber teuer ولكن الحاجه دي غاليه. طيب ممكن نسأل السؤال برضو بطريقة تانية. هو مثلا قال لك والله الحاجة دي كويسة، فأنت عايز تقول له بجد يعني أنت شايف كده؟ فأنت شايف كده دي معناها findest du. ممكن تقول finden Sie. خلاص، حضرتك شايف كده أو أنت شايف كده، فهو هيقول لك يا ich finde ويأكد لك المعلومة دي لامبا دي شتول wirklich بجد زي جود وهكذا. دي نفس الكلام اللي احنا قلناه فوق. طب هو لو شايف ان هي مش كويسه، ده طبعا لو انت واخد معاك حد مثلا تساله، فهيقول لك ناين ايش فنده ان دي لمبه مثلا ايه تويا، مثلا ان اللمبه دي غاليه جدا. طب يا شباب انت دلوقتي اقتنعت، خلاص دلوقتي خلصت واقتنعت وعايز ايه تشتري. تمام كده. في حاجه اسمها ضمير المفعول. طبعا الحاجه دي احنا هناخدها قدام، بس انا هفهمها لك دلوقتي، هحفظها لك دلوقتي. خلاص، المفروض ان انا كنت بقول ich möchte einen Stuhl kaufen. انا مثلا هنا عايز اشتري الديا شتول. خلاص كده. ديا شتول دي لو شلناها وحطيناها في مكان المفعول به، فقال لك انت بتحط مكانها ايه ضمير اسمه ضمير المفعول به. خلاص كده. فانت عايز تقول انا عايز اشتريه. انت هنا كنا بنقول ايه ich möchte einen Stuhl kaufen، انا عايز اشتري كرسي، والموضوع عجبك وانت قلت خلاص انا عايز اشتريه. خلاص كده. فما ينفعش تقول هنا ich möchte ايه einen Stuhl kaufen تاني، لا بنقول ايه بنشيل der Stuhl خالص ونحط مكانها مين ihn، او اي كلمه الاداه بتاعتها الديه بنشيلها وبنحط مكانها ihn. طيب لو das انت الاول كنت بتقول ايه ich möchte ein Bett kaufen، انا عايز اشتري سرير. طب انا عايز اشتريه هتشيل das Bett وتحط مكانها اس، يبقى ich möchte es kaufen. طيب لو كلمه اداتها دي، فانت بدل ما هتقول، احنا كنا بنقول ich möchte eine kaufen. طيب انت عايز تقول انا عايز اشتريها، شيل دي خالص وحط مكانها زي. الخلاصه بقى لو انت عايز تعمل محادثه ايه مع البياع، فدي العناصر ايه اللي انت هتشتغل عليها. اول حاجه التحيه، ازيك، طلب المساعده لو انت اللي هتطلبها، عرض المساعده لو البياع اللي هيتكلم. خلاص. بعد كده انت هتقول له عندك كرسي، عندك لمبه. طبعا هنا هتستخدم هابن زي، وخد بالك ان احنا هنا بنستخدم ايه اداه نكره. طيب هو قال لك ايوه عندي، هيقول لك يا اشهابه لا ما عنديش، يبقى هيقول لك ايه ناين ايه
ich habe kein مثلا بيت، ich habe keinen Stuhl وهكذا. بعد كده تسأل عن التكلفة، تجاوب عن التكلفة. لو موافق والسعر عجبك هتقول ايوه خلاص انا عايزها، لو مش موافق هتعترض طبعا. طبعا البائع هيحاول يقنعك، لو اقتنعت تمام هتقول انا عايز اشتريها، ما اقتنعتش مع السلامة. اتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو ده، شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.